وكيفاش بوعز ناضي؟ ها انت اخويا، اللعيبة اخويا. لا ناضي. clavette كتعطي صليه ديال ال voile اخويا، ها. ما كاينه زير. كدير لها بحال هكا اخويا. مزيانه في الزياره. غتفيكسي هكا، ها انت عند هاد اللعيبة هادي فيها السنان، كتفيكسي على البارة بحال ال tige، هادي احسن من ال tige، فين يبان تي tige؟ كدير لها بحال هكا، انت زير اخويا مع راسك. صافي. زير، ها انت كاين standard. مريقله. دير الجعبه، دير اللي عجبك، ها دير الجعبه بحال هكا، زير مزيان اخويا، ها تخافش. مريقله. ها انت صافي، في التالي ملي كتحس بال clavette هذيك تزيرات، كتزير هاد اللعيبة هادي كتزيرها على ال tige، صافي كتحيد. اول مرة غنخدم بهاد اللعيبة انا بوعزيز، ما عمرني شفت. اخويا راه commande sur commande اخويا، راه جاية من طاليان. ناضيه. مازال ما دايرش في المغرب حاليا، جاية من برا اخويا، من طاليان، ها انت. ناضيه هاد اللعيبة. ها انت. انت ما كيتزيرش. طونديه ما كاينش. ال voile الاول ما تنفش، هذا ال voile الثاني. ها انت اخويا، اللعيبة كيفاش كنديروا ليها من الاول، ها قدموا بحال هكا، ندخلوها كتوصل، صافي كنزكيوها بمسيمر باش ما تدورش، شد المادريات بجوج، صافي عا كتشدنا الشورشات بجوج، نديرو ليها مسيمير باش تبقى مقاده. وهنا كاينه اللعيبة هادي السياق تاعها. Clavette. هادي كتزير بها ال clavette، ديرها بحال هكا، كتوصل كتفيكسيها بهادي، عاد كتزير ديك الساعة. يعني مضمونه 100%. زاير ال tige ديالك، ما تخممش، ما حدا كتزير ال voile كيتجمع. ال voile. يكون عندك ميزورات لداخل مريقلين. Voilà. ميزورات لداخل يكونوا مريقلين ديال 20. الله يعطيك الصحة اخي عزيز. اللي مازال ما وصلتش داكشي علاش كتزيد، توصل الميزوره صافي كتزير، صافي هي وصلت دابا الميزوره. الامور غادية وكتطور اه. يا راه دابا راه التكنولوجيا ما بقاش هادشي خدام. كاينه التكنولوجيا. حتى المدري دابا راه ما بقاش خدامه، ولا ال métallique اللي خدام. صافي ال métallique. عاد الناس هادو باقيين شي شوية كيستعملوا المدري، الله يهديهم. Voilà. راه كاين اخويا ال métallique وكدير له هادو، حركش مسمار ما كتستعملوش، هو الاخر مسمار ممنوع. الله يعطيك الصحة اخويا عزيز، تبارك الله عليك. مسمار ممنوع. الله يحفظك اخويا سي محمد.